البنات، جمعة مباركة بالصحة والسلامة وكل ما كتمناو ان شاء الله. اليوم بغيت نشارك معكم كسكسو ديالي بالتفايه اللي نبداو على بركه الله بالمقادير. باش نطيبوا الدجاج كنحتاجوا واحد الكميه ديال الدجاج مهمه اختياريه، كل واحد على حسب الذوق. ناخذ واحد البصله مشلضه، واحد زلافه ديال الحمص مرطب ليله قبل، شويه ديال السمن، الماء باش نمرقوا، الزيت، العطريه كنحتاجوا فيها الملحه، سكينجبير، خرقوم، البزار، واحد الخرقوم ملون. وعندي هنا نص كيلو ديال الكسكسو مويان كي كتشوفوا البنات، والربيع ومعدنوس. اللي ما عندوش، اللي عنده مربط يديروا من احسن مربط، انا ما توفرش ليا ماشي مشكل. واحد شويه العطريه ديال الدجاج. نبداو على بركه الله في الطريقه ديال التحضير. كناخذ واحد الاناء كنديروا فيه العطريه ديالنا. نبدا ناخذ واحد المعلقه صغيره ديال سكينجبير بحال هكا البنات، البزار، خرقوم. كما البنات كندير معلقه صغيره ما كنعمرهاش. الملحه اختياريه، انا هنا ندير واحد المعلقه صغيره بحال هكا البنات. ندير الربيع، ندير هذيك شويه العطريه ديال الدجاج، ندير واحد شويه ديال الخرقوم، شويه غير على قبل اللون وصافي باش ما يجينيش بيض. نديرو هادشي كامل، نديرو واحد شويه ديال الماء باش نكزكو هاد العطريه بحال هكا. ثم البنات نحيد هاد المعلقه. هانتوما البنات كناخذوا العطريه بحال هكا، كنديروا داك الدجاج اللي عندنا، كنحاولوا نديروا حتى هو هكا كامل، نديروا ليه هاد العطريه هادي، نشرملو فيها باش يدخل ليه. نزيد واحد شويه الماء صافي، نديرو ليه بحال هكا البنات. انا عندي هنايا الدجاج مقطع، كنجيبو كنقطعو. هانتوما البنات كتشوفوا معايا صافي، بحال هكا كنبداو نشرملو فيه. هانتوما البنات بحال هكا هكا شوفوا صافي البنات. من بعد ما شرملناه غنديرو في هذاك البرمه عندي بحال هكا، نزيد عليها ديك البصيله، انا البنات ما درتش السمن، سمحوا نعاود نديرو هكا صافي. جهد معلقه صغيره صافي، ونزيد ليه واحد شويه الماء ونخليه يتقلى. ما نديرش ليه الزيت دابا حتى تقلى ليا ودخل لي الدجاج العطريه، وعاد ديك الساعه عاد نزيد ليه الزيت. هانتوما البنات بحال هكا. غنضيفو داك الزلافه ديال الحمص، ها هي صافي، ونمرقوها نخليوها طيب. صافي البنات نبدا نمرق دابا. هانتوما ما عينكم ميزانكم صافي، ونخلي دابا ندوز للكسكسو باش نصاوب. هانتوما البنات دابا ندوزو نصاوبو الكسكسو ديالنا. نديرو داك الكسكسو فواحد الاناء
لا قصريه ولا نديرو عليه شويه الزيت. البنات راه الزيت هو اللي ما كيخليهش لينا باش ما يتكورش. انا كندير ملحه دابا، ندير شويه الملحه. هانتوما البنات صافي نبداو نصاوبو. كنتي كتشوفوا البنات صافي. دابا غنخليو حتى يغلى لينا داك البرمه وغنديرو فيها يطيب ونتلاقاو باش نوجدو التفايه. البنات باش نوجدو التفايه ديالنا غنحتاجو واحد الكيلو ديال البصله مقطعه شنايف بحال هكا كيف ما كتشوفوا، واحد شويه اللوز اختياري، اللوز اللي بغى يديرو ما بغاش يديرو ماشي مشكل، غير الذواق. الزيت، العطريه نحتاجو فيها سكينجبير، خرقوم، شويه البزار، شويه القرفه ومليحه، واحد شويه ديال السمن. وهاد الزبيبه البنات راني نقدتو في الماء ودرت معاه واحد شويه الماء زهر. اللي ما عندوش يمكن ليه يدير واحد شويه الفاني، غير تنسيمه ماشي مشكل. اللي ما توفر ليه حتى شي حاجه ماشي مشكل. ندوزو البنات باش الطريقه ديال التحضير. البنات ناخذوا واحد الكوكوط طنجره ديال الضغط، نديرو فيه هذيك البصيله ديالنا بحال هكا البنات. هكا هانتوما كناخذوا البنات كندير ليها العطريه غير باش ما تجيش زفره، تجي من السما. نديرو شويه من الحاجه. نديرو لها شويه ديال الخرقوم، راس معلقه بحال هكا، شويه ديال القرفه حتى الاخرى نديروها باش تعسل، شويه سكينجبير هكا راس معلقه حتى هو، بزار، مليحه، واحد شويه ديال السمن، غير شويه حتى هو واحد رويس المعلقه. صافي وندير واحد شويه الزيت. صافي البنات صافي. دابا غنردوها طيب. واحد الملاحظه اللي بغيت نقول لكم البنات، اللي ديرها اول مره ممكن دير معاها واحد نص كاس ديال الماء ولا كاس لاروب ما يكونش عامر بزاف، فايت نص كاس شويه وتسد عليها. ديك الساعه ملي تحل عليها راه ملي تقلى تنشف. صافي البنات نتلاقاو من بعد باش نوريكم كيفاش نديرو كسكسو ايفور. البنات من بعد ما غلات لينا البرمه ديالنا دابا غنديرو كسكسو ايفور لينا. هانتوما البنات دابا ما نخليو غير يتبان لينا كيطلع منه هكا البخ، غنحيدو نعاودو نديرو ليه تفويره ثانيه ونطلقها. البنات منين فار لينا التفويره الاولى هانتوما كي كتشوفوا نحاول ندير غنشدو البنات سخون. غنرشو دابا بالماء، نرشو بحال هكا بالماء. ممكن بحال هكا. انا ما بغيتش نستعمل يدي حيت سخون بزاف. نبرد شويه يعني ممكن نصاوبو بيدي، نزيد واحد شويه الماء
البنات نزيد له مازال واحد شويه. راه كاين البنات راه على حسب كل واحد كيفاش، كاين اللي كيشرب كاين اللي ما كيشربش. انا هنا جاني مازال خاصني هكا. دابا صافي بركه. صافي دابا نردو يفور. دابا ملي نردو يفور غنخليه واحد ربع ساعه حتى ل 20 دقيقه بحال هكاك، عاد نحيدوه نديرو ليه التفويره الثالثه وهي الاخيره. هانتوما البنات صافي. دابا قلت لكم البنات غنردو يفور واحد المده بين 15 حتى ل 20 دقيقه ونتلاقى. هانتوما البنات من بعد ما طابت ليا ضفت ليه هذاك الزبيب ودرت ليها 3 المعالق ديال سنيده ومعلقه كبيره ديال القرفه ودرت ليها معلقه كبيره ديال العسل، ونخلط كلشي ونردو فوق البوطه حتى تبدا تأسل ليا. ومنين نشوفها نشفات وبدات كتلصق نبدا نحرك ندي ونجيب حتى كتولي نشوفوا اللون ديالها ولا قهوي. وانتم بقاو معايا وتشوفوا الشكل. هانتوما البنات من بعد ما فارلينا التفويره الثانيه حطيته هنا باش نزيد ليه عاوتاني الماء. بهذه الطريقه هذه كنحاول نزيد ليه الماء حتى يبان ليا ولا القياس هو هذاك وشارب وما ناشفش. هانتوما البنات كتشوفوا غنصموا بهذه الطريقه هذه حتى يولي ليا الكسكسو ديالي مزيان نحس به شارب وما ناشفش ليا. صافي ونردوه يفور التفويره الاخيره وهي الثالثه. البنات هانتوما من بعد ما نشفات ليا كي كتشوفوا هانتوما شتي كي بدات كتلصق. انايا منين شفتها ملي بدات كتنشف بقيت كنحرك فيها مره كنحرك فيها. دابا ها هي دابا وجدات. بغيت غير نقول لكم البنات راني ملي كنت كنحركها لقيت ناقصاني واحد شويه القرفه، زدتها شويه القرفه وزدتها شويه العسل. صافي دابا راني وجدات عندي تقريبا نحيدها ونتلاقاو في المرحله الاخيره. هانتوما البنات هذه هي النتيجه النهائيه من بعد ما سقيت هاد القصريه ديالي. نتمنى هذا الفيديو ينال اعجابكم وتجربوا الوصفه، واللي اول مره يشوف القناه ديالي يدير لي ابوني ولايك. تلقاو فيديو جديد بالصحه والراحه. مع السلامه.